اشمعنى انت اللي صح، وازاي انت دايما صح، ولا انت مش شرط تبقى صح. في ناس حباهم الله بان هم مرتبطين بطرف اخر، يعني ربنا اتاه من الحكمه او من الفراسه او من الاطلاع على الامر او من الرؤيه. يعني بيبقى ناس عندهم رؤيه مستقبليه، دي بتبقى كده فتوحات، يعني بتبقى هبات من عند ربنا سبحانه وتعالى. قوم ايه بقى انه الناس دول هم الاولانيين اللي متجوزين، الناس دول هم الحكماء، يبتدوا يجي لهم حاله غضب اللي هو اشمعنى انت اللي صح، وازاي انت دايما صح، ولا انت مش شرط تبقى صح. فممكن يبقى فقط من باب العند واثبات النفس ان هو لا انا مش هسمع كلامك، لا انا مش هسمع كلامك، لا عشان انت مش دايما صح، علشان ما تبقيش انت صح، لاحسن بعدين نعمل اللي انت قلتيه ويطلع مظبوط فتبقى انت صح. يعني ايوه طيب، يعني مش نقول الحمد لله ونقول يا سلام والله ده انا ربنا حباني بزوجه عندها رؤيه وعندها كده يعني فراسه وعندها احساس بالمستقبل، وده حاجه انا عايزها وبحبها وكتر خيرها والحمد لله يا رب ونسجد لله شكرا. او انت مش المفروض برضو تقولي كده الحمد لله والله انا قصه القرارات دي سايباها على جوزي علشان هو يعني ربنا مديه كده حاجه مش عندي، واحنا بنكمل بعض وهو بيقدر يعمل اللي انا ما بقدرش اعمله والعكس. يعني مش نعقل بقى شويه يا جماعه ولا ايه؟ مش نعقل شويه؟